عليكم، شلونك؟ تعال ابو خشب علي ركب هالخيط اقطع. بس ما قدروا عملوا الافتتاح. هيدي العاشر سنة بنعمل Beirut Boat Show، هالسنة نقلني على the luxurious most luxurious venue بلبنان بالزيتونة Bay downtown Solidere. عنا أكثر من 45 عارض بيجوا من 6 countries، أكثر من 25 boat بتشوفون بالمي وعلى ال stand. ال product lines اللي عنا هن boat، marine equipment، jewelry، luxurious cars، super cars اجمالا، art gallery، real estate developers، و fishing equipment عنا، كل هدول. عنا من لبنان، من تركيا، من قبرص، من Netherlands، من UK، من UAE، ومن قطر.